हैं कि वह आए और बरिवायत हफ्स अन आसिम मिन तरीक़ उबैद इब्न सब्बाह तरतीलन तिलावत कलाम पाक पेश फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. الله يفتح عليك. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء الله أكبر. الله قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا تكبير. ما شاء الله. صاحبتكم السلامة والعافية، زادكم الله علما وفهما، شرح الله صدركم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. الله ما شاء الله. وحال بينهما الموج فكان من
زادكم الله. ما شاء الله ما شاء الله. وقيل يا لا تضحكوا واستمعوا للقرآن، فاستمعوا القرآن لعلكم ترحمون. حركت القلوب والمستمعين. لا يملك هؤلاء المستمعون بمثل هذه التلاوة. ما شاء الله. وقضي الأمر واستوى على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين. ما شاء الله ما شاء الله والله العظيم. تفسر القراءة وتقص القصة قصة. ما شاء الله يفتح عليك. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. ما شاء الله ما شاء الله. فتحت القلوب والمستمعين. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زيدك، زادكم الله علما وعملا وفنا. أحكم الحاكمين قال يا نعم أحسنت. أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. أيوة ما أحسن هذه الإعادة. أحكم الحاكمين قال جل جلاله وعم نواله. الله أكبر. فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. الله ما شاء الله. سبحانك يا رب. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم. نعم
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. سلم يا رب. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك. الله ما شاء الله أكبر. سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. الله ما شاء الله. حلاوة تلاوة مبكية أبكيت المستمعين. اللهم زيدك. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك صلوا على ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. فاصبر إن العاقبة للمتقين. الله أكبر. الله يفتح عليك. نعم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. تكبير تكبير يا فرقان. ما شاء الله. هؤلاء المستمعون كأنهم على رؤوسهم الطيور. ما شاء الله. بارك الله فيكم. الله يكرمكم. الله يسعدك. زادكم الله علما وعملا وفنا. نعم. إن في ذلك لعبرة
جميل جدا جدا ما شاء الله، فتحت القلوب المستمعين. أخرج منها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. صدق मोहतरम सामीन, तरतीलन तिलावत कलाम पाक पेश करने वाले तालिब इल्म फुरकान हरदोई के लिए तलहा रोहतास की जानिब से 500 रुपये, तारी सरफराज